بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية ابتداء من الصفر. الجزء الثاني من كوركولوم فيتي لو CV. إذا السيرة الذاتية، قلنا أن السيرة الذاتية فيها عدة أنواع. أدرجنا النوع الأول CV كرونولوجيك في الجزء الأول. اليوم سنتعرف على كيفية صياغة أو كتابة un CV thématique. Comment rédiger un CV thématique. إذا السيفي تيماتيك هو نوع من أنواع السيرة الذاتية. تيماتيك تعني موضوعية، أي أن هذا النوع من السيرة الذاتية يكتب حسب المواضيع المهنية التي امتهنتموها وليس حسب الفترة الزمنية. Dans quel cas utiliser ce modèle de CV? Le CV thématique est fortement recommandé quand l'expérience professionnelle est trop longue et trop riche pour recourir à un CV chronologique. إذا هذا النوع من أو هذا النموذج من السيرة الذاتية الذي يسمى le CV thématique est fortement recommandé. إذا يوصى به بشدة quand l'expérience professionnelle عندما تكون التجربة المهنية est trop longue جد طويلة est trop riche وجد غنية pour recourir à un CV chronologique. إذا لاستعمال السيرة الذاتية الزمنية. إذا قلنا أن العمل عندما تكون لدينا تجربة طويلة فنحن لا نستعمل السيفي كرونولوجيك لأن ستكون الصفحة طويلة، بل نستعمل السيفي تhématique. Le CV thématique présente les informations par thème. Ainsi, cela permet d'avoir une connaissance rapide de vos informations et expériences professionnelles dans des domaines de compétences bien précis. De plus, le CV thématique a pour avantage de sélectionner les points positifs de votre carrière et de, au contraire, dissimuler ou masquer des points plus négatifs comme des arrêts de travail trop longs, de changements trop fréquents, postes sans aucune promotion. إذن السيرة الذاتية الموضوعية présente les informations، تقدم معلومات بالموضوع par thème أي بموضوع. Ainsi, cela permet d'avoir une connaissance rapide de vos formations. إذن هكذا يمكن أن يتم التعرف على معلومات حول تجربتكم المهنية expérience professionnelle d'une façon rapide أي بطريقة سريعة. Dans des domaines de compétences bien précis. إذن في مجالات عمل أو مهارات محددة bien précis أنها جد محددة. De plus, بالإضافة, le CV thématique a pour avantage de sélectionner. إذن هذا النوع من السيرة الذاتية له ميزة de sélectionner أنه يحدد les points positifs de votre carrière، النقط الإيجابية لمسيرتكم، أو بالعكس et de au contraire dissimuler ou masquer، أي أنه يحذف dissimuler هو يحذف ou masquer أو يخفي des points plus négatifs، نقط غير إيجابية أي نقط سلبية négatif. Comme des arrêts مثل توقفات عن العمل des arrêts trop de travail trop long، توقفات عن العمل جد طويلة، de changements trop fréquents أو تغيير للعمل جد مكثف très fréquent أي أنكم تقومون بتغيير عملكم كل مرة، poste sans aucune promotion أو عمل بدون أي ترقية. إذن هذا النوع من السيرة الذاتية تمكنكم على تعريف نقط إيجابية عن مسيرتكم
المهنية بشكل موضوعي، أي أنكم تتكلمون عن الموضوع، تضعون عناوين عن المهن التي قمتم بها، وهي تخفي نقط سلبية مثل التوقف عن العمل أي le chômage، أو مثلا تغيير العمل changement fréquent du poste، ou bien أو تداول مهن لا تقومون فيها بأي ترقية، أي faire des travaux sans aucune promotion. Les inconvénients d'un CV thématique. إذا ما هي السلبيات أو شوائب هذا النوع من السيرة الذاتية؟ Il ne met pas en évidence les noms des sociétés dans lesquelles vous avez travaillé, ni combien de temps vous êtes resté dans vos différents emplois. إذن هذا النوع من السيرة الذاتية لا يبرز أسماء الشركات التي عملتم فيها، ولا يوضح أو يجعلكم تكتبون المدة التي امتهنتم فيها هذه المهن مثل السي الآخر chronologique. Il limite les descriptions des tâches et des responsabilités. إذن هو يقوم بحد مواصفات les tâches هم المهام et les responsabilités والمسؤوليات التي كنتم تعتنقونها. Le recruteur peut se demander ce que vous voulez cacher. إذن الذي سيقوم بتوظيفكم le recruteur يمكنه أن يطرح تساؤلات عليكم عن ما تريدون أن تخفونه في هذا النوع من السيرة الذاتية. إذا هذه السيرة الذاتية تمكنكم من إخفاء توقفاتكم عن العمل، تغييراتكم للعمل كل مرة، وعن عدم ترقيتكم في العمل، لأنكم لا تحددون المدة الزمنية أو تاريخ امتهانكم لهذه المهن المتعددة. Avantage d'un CV thématique. إذن إيجابيات هذا النوع من السيرة الذاتية. إذا أول ميزة il met l'accent sur vos capacités et compétences plutôt que votre carrière professionnelle. إذن هو يسلط الضوء على قدراتكم ومهاراتكم أكثر من ما يسلط على المدة الزمنية أي votre carrière professionnelle. Elle est particulièrement utile pour mettre en avant les nouvelles technologies. إذن هو يمكن من تحديد مهاراتكم التقنية أكثر، أي أنه يستخدم بالنسبة للأشخاص الذين لديهم مهارات في عالم المعلومات. Il permet une plus grande flexibilité, la liberté d'organiser l'information sur votre aptitude et vos compétences, et facilite également l'insertion d'autres informations connexes telles que les intérêts ou les motivations. إذن هو يمكنكم بحرية أكثر من أن تنظموا معلوماتكم عن مهاراتكم، ويسهل إضافة معلومات أخرى تتعلق بالأشياء التي تهمكم تلك les intérêts ou les motivations، أي الأشياء التي تحفزكم في هذه المهنة. Caractéristiques du modèle. Type de CV fonctionnel thématique. إذن هو يمكن أن نقوم بتسميته باسمين، إما CV fonctionnel أي مهني أو thématique موضوعي. Champ inclus dans le CV. إذن الأشياء التي تدرج في هذا النوع من السيرة الذاتية، le champ أي الحقل أو الحقول
تقول أو les rubriques données personnelles إذا معطيات شخصية مثل le nom, le prénom, l'adresse, l'âge, profil professionnel إذا المسيرة المهنية compétences المهارات formation التكوينات langue اللغات informatique الإعلاميات. Je vous propose un modèle d'un CV fonctionnel ou thématique. أقترح عليكم نموذج لCV لسيرة ذاتية fonctionnel مهني أو thématique أو موضوعي. إذا le champ personnel إذا الجزء الشخصي des données personnelles prénom nom اسم العائلة والشخصي adresse العنوان le téléphone le numéro de téléphone إذا رقم الهاتف وأيضا l'adresse électronique أيضا نضيف العنوان الإلكتروني فوتو إذا هنا نلاحظ الصورة دائما قلنا أن يجب أن تكون باحترافية بروفيسيونيل فوتو بروفيسيونيل أوبجيكتيف إذا الهدف من هذه المهنة تكتبون عنوان المهنة التي تريدونها أو الهدف من هذه المهنة. إذا لي تيم الموضوعات التي تم اقتراحها في هذا السيفي جيستيون التسيير فونت المبيعات انيماسيون ديكيب تنشيط المجموعات أو الفرق انيماسيون ديكيب سيرفيس après vente إذا خدمات بعد المبيعات. إذا هنا لي تيم سون إذا لاحظوا أن هنا لا نكتب التاريخ لا نكتب المدة الزمنية للمهنة بل نكتب فقط لي تيم موضوع المهن التي كنا تداولناها. إذا لا جيستيون تسيير أو التدبير لا فونت المبيعات لانيماسيون ديكيب قلنا تنشيط الفرق سيرفيس ابخي فونت إذا المصلحة أو الخدمات ما بعد البيع. ثم نمر إلى لي فورماسيون أي التكوينات ثم لو سونتر دانتيغي إذا مركز الاهتمام قد يكون سبور براتيك إذا الرياضات الممارسة سونتر دانتيغي أيضا مركز الاهتمام قد تكون كموسيقى كهوايات أيضا لي لونغ أو المعلوميات l'informatique. Alors c'était le cours d'aujourd'hui إذا كان هذا درسنا لليوم concernant la réduction d'un CV professionnel إذا كيفية صياغة سيرة ذاتية مهنية أو بيان لو سيفي تيماتيك. أتمنى أن يكون الدرس مهم لكم ومفيد أيضا. إذا أعجبكم الدرس أتمنى أن تقوموا بمشاركته. اشتركوا على القناة مزيد من الفيديوهات التي تخص حقل العمل والبحث عن العمل. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لدرس جديد إن شاء الله.